انا مع معكاز. اليوم غنطيب البروكولي، كنت خديتو ديك المره. شوية الخيزو، قزبور يمكن بلا معدنوس حيت ما كنفرقش بيناتهم. وها ال pâtes ديالنا، غنخلطو داكشي بالبيضات مع بطاطا وشوية البصله، خيزو، المهم كاع الخضرة كامله. شوية طبق. يلا شوف الصيام، نسيت القطاعة. شوف فاش كتكون. دابا كون ما كانتش هاد الحادقه هادي واش غدير شي؟ ما بقيتي. باش البروكولي ما يعطيش الريحة لانه غادي يخنز الدار، كنديروا الحامض، يعني قطع نص حامضه ولا قطعتها طريف اولا الخبز. البروكولي ديالنا تصفى، غادي نخلطوه هادشي كامل، وهذه هي التخليطه ديالنا، وغنضربوا عليها واحد جوج بيضات ال max. بعد ما خلطنا البيض نشدو موتزاريلا نفرتوها لداخل، ومن بعد نحطو وحده فوق منه ونخلطو من الخليط ديالنا ونحطو في العجين. النتيجة هي هذه حتى لاخر دقيقه، وكنزيدو الموتزاريلا الفوق وصافي. وهنا في الفران نخليوها واحد 15 دقيقة بحال هكاك. ان الليمون كثير بزاف غادي نعصرو، واخا ما كيعجبنيش انا كيف شفتوني كناكلو بحال هكا. وهاد الكمية شي كويس هذا. كويس والله يتا بالحساب، كاس بالحساب. الليمونه شوف شحال من ليمونه، كاس بالحساب. زدنا اللمسة الاخيرة ودخل، وها النتيجة النهائية ديال الخربقه ديالنا حنايا. كيف ديما شوية الحلويات، العصير اللي عصرنا، وشلاضه مع الخل. صافي هادشي اللي عندنا اليوم والحمد لله. تذوقت الريحة يا سلام. إيه بسم الله. شوف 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 شوف. كيف ديما زاقل الملحة، خاصة الملحة ولكن بنينه بنينه تبارك الله عليها.